تنبيه، كان تحبوا تشجعوا السيد هذايا وتعاونوه، ما عليكم كان تنزلوا على البوطون سبسكرايب والنقوز اللي بحذاه، وما تنساش الشير يا فرير. وشكرا. ما عادش عليا وقت، لازم نبدا تورناج نتاع خرمولوجيا. خلينا نقد شويه ديكور. حط هذا لهنا. شنو هذا؟ شنو البريد هذا؟ مش بيه كله غبره؟ شبيك لبيك اللي تطلب الكل يكون بين يديك. بالله العظيم شكونك انت؟ انا جني خرمو اللي تطلب الكل يكون بين يديك. جندي خرمو. نطلب اي طلب؟ تفضل. تنجم تردني ايمورتيلا؟ صعيب عليا هذا. صعيب عليك. هاي تنجم ترد تونس دولة متقدمة؟ تونس دولة متقدمة. ليه هكا؟ ليه؟ تونس دولة متقدمة. شنو يعني تونس دولة متقدمة؟ اما سخفتني. هاي شوية مورتاليتي. ايه عايشك شوية مورتاليتي. زعما كيفاش نجم نفسروا علميا الموت؟ زعما يجي نهار ونقضيو على مفهوم الموت ويوصل الانسان للحياه الابديه. زعما الانسان في حاجه الى حياه ابديه والا الموت حاجه طبيعيه لازم يتعايش معاها. هذوما اسئله باش نحاولوا نجاوبوا عليهم اليوم في حلقه خرمولوجيا. اي سيدك بن سيدك من بعد ما قعدت نتفرج في برشا افلام يحكيوا على موضوع الامورتاليتي، اخترت لكم واحد طياره برشا واللي اسمه ريل لايف. انا بالرسمي ريل لايف كان لي اكتشاف عظيم عام السنه، وانا اصلا مانيش فاهم كيفاش الفيلم هذايا ماهوش مشهور برشا، اما صدقوني كانكم دي فان نتاع ساينس فيكسيون الفيلم هذا اورغازميك. ساينس فيكسيون على عجله. الفيلم هذا اخراج عام 2016 من اخراج ماتيو جيل. يحكي لنا الفيلم على قصه مارك جارفيس، مهندس معماري اللي في عمر 30 سنه اصيب بسرطان في الجرجومه. عافانا وعافاكم. حسب الاطباء نتاعو قالوا له اللي مازالوا كان عام في حياته ويموت. مارك دخل في خماضه نفسيه كبيره حتى اللي ركبت له في مخه انه يعمل اول تجربه الكرايوجينكس. الشخصيه الرئيسيه نتاعنا حطت الامال نتاعها الكل في التقدم التكنولوجي اللي باش توصل له الانسانيه، وكان عنده ثقه كبيره انهم باش يرجعوه للحياه ويداويوهم المرض نتاعو. عام 2080 مارك جارفيس يكون اول انسان يرجع للحياه بعد ما خرجوه من الكرايوجينيك فورم، وهكا يكون اول انسان ربح الراوند الاولى في معركته مع الموت، وبالتالي يقرب الى مفهوم العيشه الابديه. خلينا توا في المرحله هذه نتاع الفيلم خاطر الخرم باش يزيد يكثر وتوا نحكيو عليه شويه اخر. دونك نختموا عام سنه بموضوع ليمورتاليتي AKA الحياة الأبدية. باهي كيما تعرفوا عملنا حلقتين مهدولنا للموضوع هذايا، الترانسهيومانيزم والبرين ابلود. اليانات تلقاهم في الديسكريبسيون. ما زلتنا معضله بركه ما حكيناش عليها واللي هو الموت الطبيعي عبر الشيخوخه وعبر الامراض. دونك قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع خلينا نحكيو على شويه ابجديات. شنية هي الشيخوخه وشنية هو الميكانيزم نتاعها؟ كما تعرفوا المكون الاساسي نتاع الانسان خاصه والكائنات الحيه عامه هي الخليه AKA لا سيلول. باهي من غير ما ندخلوا في المكونات الاساسيه نتاع الخليه نتاعنا، كيف الكروموزوم اللي فيه البيانات الجينيه نتاع الخليه، والا الميتوكوندري اللي يمثل ستيك نتاع الخليه نتاعنا. اما باش نهتموا بالبروسيسوس نتاع الانقسام الميتوزي AKA لا ميتوز. واو بدا بالفرنسي نتاعو، واو بدا. من بين المهام نتاع الخليه نتاعنا هي هالانقسام هذايا باش تعاوننا على النمو والبقاء. انفاكت الخليه نتاعنا عندها عمر معين تقعد تعمل فيه هالانقسامات هذوما حتى لين تتعب وتموت. فما عالم اسمه ليونارد هيفليك يقول اللي انه الخليه البشريه عندها القدره انها تعيش لمده 9 شهور. في ال9 شهور هذوما ما تنجم تتقسم كان 50 مره وتتسمى الهيفليك ليميت. اي معليش خلينا نبسطوا شويه الامور. في الظرف اللي تعيش فيه الخليه السيلول هذيا باش تعمل بما يقارب 50 مره لا ميتوز. الميتوز هي بمثابه الكوبي باست اللي تعملوها في الاورديناتور. اللي يصير هو انه الخليه نتاعنا باش تخدم برشا حاجات يلا نسميهم الغشاشة، اللي باش يحاولوا يعملوا فوسك على البيانات الجينية متاع الخلية متاعنا ويصنعوا لنا بيانات جدد، حتى لين الخلية متاعنا تتقسم في 2 ويوليو عندنا زوز خلايا يشبهوا لبعضهم. المشكلة انه كي تصير هالعملية هذه متاع التنقيل، الغشاشة متاعنا باش يعملوا اغلاط جينية في البيانات متاعهم. هذاك علاش الخلية متاعنا تولي تستعمل حاجة يلا نسميهم العساسة AKA التيلوميرز باش تنجم ترقع هالاخطاء الجينية هذوما. في ظرف 9 اشهر ستوك متاع التيلوميرز يبدا يوفى بشوية. هذاك علاش الخلية متاعنا تبدأ تقتل في روحها وتموت باش ما يصيروش مشاكل في جسم الانسان. فما علماء فيما بعد حاولوا يفسروا مفهوم الشيخوخه، يقولوا اللي انه الانسان ملي يتولد حتى لين يوصل لعمر السينسنس اللي بين 30 و 40 سنه، الانسان يقعد ديما يصنع ويجدد في الخلايا نتاعو، ومن بعد في العمر هذايا نتاع السينسنس يبدا الانسان غير قادر انه يصنع خلايا جدد، دونك يبداو الخلايا نتاعو تموت ويولي معرض اكثر للامراض. فما ابحاث اخرى جات فيما بعد حبوا يفسروا عليه العمر هذايا نتاع السينسنس هو السبب نتاع الشيخوخه. الاجابه في البروجرام نتاع المخ
وفي ان فيت البروجرام في المخ نتاعك يقول مادامك انت في العمر اللي تنجم تعمل فيه الاحو، الجسد نتاعك لازم يكون في فورمه ويجدد الخلايا نتاعو باش يكون كابابلي ويمارس النشاط هذايا. اما كي توصل لعمر بين 30 و 40 سنه المخ نتاعك يبدا يقتل فيك، خاطر ما عادش يراك ملائم للعلاقات الجنسيه وما عادش نتاع الشيء هذايا، شيب والعيب. فما تجربه اخرى صارت على دوده اسمها سي إليغانس اللي ديجا شفناها في الابيزود اللي فاتت. الدوده هذه نحولها العضو التناسلي نتاعها اللي جاكم ريزولتا اللي العمر نتاعها ولا الدوبل والتريبل. مادام عرفنا توا سبب الشيخوخه في المستوى الخلوي المربوطه بالعمر بالتيلوميرز وبالجهاز التناسلي، خلينا توا نشوفوا الحلول اللي نجموا نستعملوها باش نحاربوا الشيخوخه. شنو هو الكريسبر وشنو هي الجين موديفيكيشن؟ الكريسبر هو تصغير نتاع الجمله هذه من غير ما نحاول نقراها بالانجلي سينو باش نكسر لك رايمها صحيح. خلينا توا نتعرفوا على الكريسبر. عسلامة، انا كريسبر تكنولوجيا بيولوجيه اللي تحاول تقص الادي ان وتعمل له تغييرات جينيه. تنجموا تشوفوني كيف المقص هذايا. السؤال نتاعنا علاش كريسبر وكيفاش كريسبر ولماذا كريسبر؟ اون فيت فما علماء عملوا دراسه على دوده السي إليغانس واكتشفوا انه في التركيبه الجينيه نتاعها فما خليه مسؤوله على الشيخوخه نسميوها السينيسنس سيل. الفكره اللي ورا الكريسبر كاس 9 ان باش نعملوا تعديل نتاع الجينات هذوما حتى انه الانسان يولي قادر انه يديزاكتيفي البروسيسوس نتاع الشيخوخه. الكريسبر كاس 9 تنجموا تشوفوه كالمقص نتاع الادي ان، اما ما يقصش نامبورت كوا. ان فاكت الكريسبر كاس 9 نقولوا له من الاول برا لوج على السيكونس الانسان يبروغراميوها ويقولها برا قصها. بلغه اخرى كان بروغراميها مقص قلنا له برا قص كان السكسيون هذيك، بي يدخل الانسان ويبدا يركب في الجينات المعادله ويولي عندنا ادي ان جديد. مثلا في فيلم اسمه تايم اوت يحكي لنا على الحكايه هذه وين بلوكا العمر نتاع الجسد نتاعو في 25 سنه، اما العمر نتاعو ولا يتحسب حسب الثروه الماليه نتاعهم. حاجه تحفونا ننصحكم انكم تتفرجوا فيها. نحب بجوز نحل قوسين على موضوع الكريسبر كاس 9 راهو ماهوش ابليكي كان في الدومين نتاع ليمورتاليتي، اما ابليكي في برشا دومينات اخرين كيف مثلا محاربه الفيروسات. سينو فما حلول اخرى واللي هي جين موديفيكيشن. فما ابحاث قاعده تتعمل على الحيوانات باش نشوفوا حلول لمشكله التيلوميرز. مثلا فما نوع نتاع الحريقه اللي اسمه توريتيبيتس. صح اقول لهم الفازه Turritopsis nutricula. فوالا. هالشقليله هذه طولها نص سنتيمتر، اما عندها حاجه بيزار على الاخر. هالحريقه هذه عندها القدره انها كي توصل للشيخوخه تعاود تعمل البروسيسوس انفيرس وترجع روحها صغيره. معناتها مثلا نكون عمرها 6 سنين كي توصل عمرها 40 سنه تعاود ترجع روحها للعمر 6 سنين. يعني تكنيكمون الحريقه هذه ما تموت الجمله. دونك العلماء قعدوا يعملوا في دي ريشيرش على الحريقه هذه باش يشوفوا شنو هو السبب على الفازه هذه ويحاولوا ينتجروها في وسط الانسان. فما حاجه اخرى لقاوها العلماء انه فما خليه في جسم الانسان تنجم تعمل لاميتوز الانفيني اما التيلوميرز نتاعها ما يوفاوش. واو. الخليه هذه هي الخليه السرطانيه. مش بين عملت هكايا. المشكله في الابحاث هذوما كي نحاولوا نعملوا نفس الحكايه اللي تعملها الخلايا السرطانيه على خلايا عاديه، الخلايا العاديه نتاعنا يتحولوا الى خلايا سرطانيه. دونك حاجه ما نحبوش ناخذوا الريسك ونعملوها. هذاك علاش الانقسام نتاع الخلايا السرطانيه عشوائي ولا متناهي، وكي يكبر برشا نوليو نسميوه لا ميتاستاز. سينو ننصحكم تعملوا طلع على الفيديو نتاع كيرس جيزاك تلقاوه جست لهنا باش تفهموا الديتاي نتاع الفازات اللي باش نعملوهم على مستوى الخلايا. اخر حاجه يجب يوصل للانسان هي الادويه القويه وتبديل الخلايا. كيف في فيلم ريل لايف مارك جيرفيس ركبوا له هالقطعه هذه اللي قاعده تصلح له في الخلايا نتاعو وتعطيه في الادويه اللي يخليه يحارب المرض نتاعو ويحل اول بوابه للحياه الابديه. بون الموضوع هذا من غير ما نتعمقوا فيه، سيرتينمون تعرفوا اللي في القرن 21 الانسان قاعد يعيش اكثر من الانسان اللي في القرن 15 و14، وهذا الكل بفضل التقدم الطبي والتطور التكنولوجي. ان فاكت في القرن 15 كان معدل الحياه بين 20 و 25 سنه، وتوا بالتقدم التكنولوجي ولا العمر بين 60 و 70 سنه. هذاك علاش لازمك تعمل شكر خاص للطب والادويه اللي تتعاطى فيهم. المشكلة اللي انه الانسان الحالي يعني انا وانت ونحن ما احناش باش نخلطوا على التكنولوجي اللي باش تخلي الانسان يولي ايمورتال. دونك لازمنا نشوفوا حل يخلينا نعيشوا حتى اللي نوصل للمرحلة وين الانسان يولي قادر انه يحل بيبان الليمورتاليتي. شنية هي الكرايوجينكس؟ كيما في فيلم ريال لايف مارك جيرفيس اختار طريقة الكرايوجينكس، ساشون كيف فما برشا عباد في القرن 21 ينفيستيو في فلوسهم في التكنولوجي هذية. اما علاش وكيفاش؟ خلينا نتعرفوا شوية على الكرايوجينكس. عسلامة، انا كرايوجينكس بنت علم التبريد، وهو عندما يقع تبريد الخلايا إلى درجات منخفضة برشا. به تتفكروا السيد متاع قبيلة ليونارد هيفليك
ليه ما نتفكروش؟ السيد هذا عمل تجربة هذه نتاع الكرايوجينكس على الخلايا نتاع الكائنات الحية، اللي لاحظوا انه الخلية هذه كي تدخل في وسط النيتروجين ليكويد اللي توصل الحرارة نتاعو الا 200 درجة حرارية، الخلية نتاعنا تقف على الانقسام نتاعها وتقعد في الحالة هذيك، ووقت اللي عاود يسخن الخلية نتاعنا ترجع للنشاط الحيوي نتاعها وكأنه ما صار شيء ويا ناس ما كان باس. باش نبسطوا الحكاية هذه تنجموا تشوفوا الكرايوجينكس كيف البوتون بوز نتاع اليوتيوب، تشد الخلية نتاعنا وتعمل لها بوز، وكي تحب ترجعها للنشاط الحيوي نتاعها تعاود تنزل على البوتون بلاي، ونحب البوتون بلاي نتاعي. وهنا وين جات فكرة الكرايوجينكس على جسم الإنسان اللي باش نحاولوا نجمدوه ونحفظوه في الفورمة نتاعو حتى لين يوصل الإنسان أنه يكتشف علاج للمرض نتاعو وإلا طريقة باش نوصلوا بها للإمورتاليتي. المشكلة اللي الحكاية هذه ما نجمنا نطبقوها كان على المستوى الخلوي، أما بالنسبة للإنسان تقعد الحكاية هذه معقدة شوية، خاطر ما عندنا حتى تكنولوجي تنجم ترجعنا الإنسان للنشاط الحيوي نتاعو من بعد الكرايوجينيك فورم نتاعو. رغم هذا الإنسان منذ 50 سنة التالي فما برشا شركات قاعدين يشجعوا على النشاط هذايا، وفما برشا عباد قاعدين يأمنوا بالفكرة هذه ودفعوا برشا فلوس باش يجموا يجمدوا الجسد نتاعهم، وتتراوح الكلفة نتاع التجميد هذايا بين 20,000 و 100,000 دولار أمريكي. What the fuck؟ وبالطبيعة ما عندنا حتى فكرة كان نجموا نرجعوهم للحياة ولا لا. وين علاش ما يدفنوش رواحهم ونرتاحوا؟ وين علاش ديما يحطوا فلوسهم في نمبورت كوا؟ بالليل عاد تجيبها السفش هذيا ما عادش تجيبها ياسر ماست. به صحيح الحكاية هذيا بيزار شوية، عباد تمشي بساقيها وتصحح الموت نتاعها، أما تكنيكمون الجسد نتاعك باش يموت، تدفنوا ولا ما تدفنوش، تحطوا في الكرايوجينيك فورمز ولا ما تحطوش، مش باش يأثر حتى شيء على الإنسان اللي هو أنت. بلغة أخرى كيف الفيلم ريال لايف مارك جيرفيس قال هكا ولا هكا باش نموت بالسرطان. دونك خليني نعمل كرايوجينيك فورمز بالكش العباد تنجم توصل تكنولوجي تنجم تداوي لي المرض نتاعي. فما برشا عباد يشوفوا الكرايوجينكس كيف المونستر ريبورن نتاع يوغيو. حان الوقت لإنهاء تلك المبارزة بورقة أمر التجديد هذه. لا، ستسمح لك بإنعاش أي وحش خسر في المبارزة من كلا الجانبين. كونكلوزيون اي كريتيك. الكونكلوزيون تاعنا انه ليمورتاليتي حاجه تحفونا برشا وتنجم تخلي الانسان يدخل في مرحله جديده في حياته، ولكن حاجه تكنيكمون ماهيش فيزابل برشا. اما مش نغتنم الفيديو هذيا باش نفسر المفهوم بين عبد ايمورتال وعبد فولنيرابل. اش معناتها؟ صحيح نجم نوصل الانسان بالتكنولوجيا نتاعنا الايتا يولي العبد فيه ايمورتال بيولوجيكمون. اش معناتها؟ معناتها الجسد نتاعو يولي ماهوش المسؤول على الموت نتاعو، اما يكون انسان هذايا فولنيرابل، معناتها كي تجي تكرتش له فوق راسه ولا تقتل بكارثه طبيعيه مثلا بركان ولا نيزك ولا اللي هو الانسان نتاعنا يجي يموت. هذاك هو اش معناتها ايمورتال بيولوجيكمون. هذاك علاش لازمنا نصحوا شويه المفاهيم نتاعنا ونفرقوا بين الانسان الامورتال لا يموت والانسان الايمورتال لن يموت. معناتها كي نقولوا عبد ايمورتال بيولوجيكمون معناتها الجسد نتاعو ماهوش المسؤول على الموت نتاعو، اما فما برشا حاجات اخرين يجموا يكونوا مسؤولين على الموت نتاعو. دونك ان شاء الله وضحت بين خلط المفاهيم هذيا، وان شاء الله ما نلقاش عركه في وسط الكومنتات. سينو السؤال نتاعي اللي يقعد ديما مطروح، هل الانسان في حاجه الى الحياه الابديه؟ الاجابه نتاعنا باش تكون لا. كيف في فيلم ريال لايف مارك جيرفيس من بعد ما رجعوه للحياه دخل في مشاكل بسيكولوجيه كبيره برشا، وقعد في صراع بين الحاضر والماضي لين دخل في كابوس داخلي اللي خلاه ينتحر في اخر الفيلم. هذا اللي عبروا عليه علماء النفس وعلماء الاجتماع، قالوا اللي اللذة في الحياة مقترنة بحتمية الموت، حاجة تصنع الديناميكية في وسط الانسان، تخلي الانسان يصنع اهداف ويحاول يكملهم قبل ما يقصوا عليه الريزو. اما في نفس الوقت كان يوصل الانسان للمرحلة نتاع ليمورتاليتي بيولوجيك، حاجة باش تكون طيارة على الاخر، وخاصة تكون حاجة بينيفيك للعلماء والمفكرين. من غير ما نفكركم اللي اينشتاين مات على بيروه يخدم في ليزيكواسيون نتاعو، معناتها كان وصلنا عملنا ليمورتاليتي بيولوجيك، راهو اينشتاين مازال يخدم في ليزيكواسيون هذوما. حاسيلو ان شاء الله بالحلقه هذه فسرت لكم شنو قاعدين نعملوا في الدومين نتاع ليمورتاليتي، وكان تحبوا تتوسعوا في الدومين هذا خليت لكم دي ليان في الديسكريبسيون. ساشون الموضوع هذا نجموا ننطلقوا له بنظره فلسفيه كيف في فيلم ذا فونتين اللي يفرق الحكايه هذه بطريقه مبدعه برشا. ان شاء الله عجبتكم الحلقه هذه، ما تنساوش تعملوا بوست بلو باش نطلعوا في التوندونس، ما تنساوش تفرقوا على الفيسبوك بالبارتاج، نعمل عليكم باش تعملوا طلع على الباج فيسبوك وليان انستغرام جديد. نقول لكم على بروشين، بيس. ما تنسوش يا جماعه باش تنزلوا على البوطون هذايا باش تابونيو للشان، وما تنساش الشير يا فرير.